الداوديه، تحركي ديري شي حاجة الداوديه. ال disque انا راه كنت كنموت عليها زين الداوديه، وبسبب هادي ما بقيتش كنحمل هاد ال disque. ديري شي لقطة الداوديه، ديري شي copyright ولا شي لقطة ولا شي حاجة، ولا حقوق النشر ولا حقوق المؤلف ولا حقوق المغني، ضربيها ب copyright الداوديه، الله يرحم لك الوالدين. نصيحة لشخصيتك. راه ما فهمتش انا هادي شكون اللي كذب عليها وقال لها راه كتعرف تغني. والاخوان الله يجازيكم بخير، واش هاد السيدة دابا هادي ملي كيعرض عليها شي واحد تجي تغني ليه في العرس، واش هذاك اللي عرض عليها واش داير داك العرس بفلوس الحرام؟ واش دايرهم فلوس الحشيش، فلوس الكوكايين؟ ما فهمتش انا والله ما فهمت، قسما بالله العلي العظيم. الا هادي كانت كتعرف تغني، الا هادي كانت كتعرف تغني، انا راه كنعرف نغني احسن منها في الطواليط. راه ملي كندخل الطواليط وكنغني راه صوتي واعر عليها، اقسم بالله لا صوتي واعر عليها. راه ما فهمتش انا شكون اللي قال ليها راه كتعرف تغني وسيري غني في العراس. راه والله اختي الا كتضيعي دوك الناس في العراسات ديالهم، قسما بالله. سيري بعدا قراي شوية، تعلمي شوية المقامات، فهمتيني، تعلمي شوية اللحن واجي وغني مع راسك. مرحبا بك، مرحبا بك، كلشي ديالك. السلام عليكم.